مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف. زينوا نهار اليوم صحة عيدكم، زينوا نهار اليوم مبروك عيدكم. غزلان صحة رمضانك. الله يحفظك. ايش نصورك اما صحة عيدك، تعيدي وتعاودي وعقبال العام الجاي نكونوا خير من هذا العام. يحفظك، جبتي لي العيد الله يسترك، جبتي لي العيد. على بالكم غزلان اليوم كلشي دارته، جايتنا حل وحده ضيفه جاية ترقب عليا. Alors غزلان تقريبا كلشي دارتها. غادي نقول لكم حاجة اللي دارتها غزلان وش حاجة اللي دارتها ماما وحاجه اللي درتها انا، وطبعا الصوالح اللي درتهم انا اكثر من كاع الناس، يعني العكس. هادو الحراجه موجدتهم غزلان. هذيك mini pizza درتها البارح، الفلفل ما دارته، حاجة اللي درتها وراها في ال four من بعد نوريها لكم البنات. غزلان راح تورينا السلطة كيفاش غادي درت ديكوريها. واحد الكاطويه تاع الشيكو، السلطة راني عادة ماشي نحرج عليها ومن بعد سهل. La macédoine هادي شحال ما كليتهاش البنات، راني متوحشتها بزاف بزاف، شحال ما كليتهاش. راجلي ما يبغيش، يبغي دائما الروز normal، ال macédoine ما يبغيهاش. هذا المهم حنا اليوم غير الجزائريين يقدر يغرب، احنا غير جزائريين ce qui fait غادي ناكلو ماكله جزائرية 100%، ولا واش قال غزلان؟ Bien sûr. كيما راكم تشوفوا غزلان راها بدات في السلاطه، هادي كي تبدي تقرب تكمل راني نوري لكم. البنات هاودي اليوم القعدة. قعدة رومانسية. عاودي غزلان اسمك تقولي يا ويلي تحرق وما تاكلش كارولين. العمر واش كبده ما تاكلش. نمشي نشري هذا وكلي لي جديد. بشوية تخمام غزلان من الصباح وهي تتقاقي. شوفوا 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 غزلان دارتها. ايوا تقولوا غزلان ما تعرفش. في رمضان عندنا ال concours تاع الديكور تاع السلطة. دارتها غزلان جات تهب. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة غزلان. شوفوا دارت الديكور تهبل، يعطيك الصحة. السلام عليكم البنات، صحة فطوركم. رانا درنا شرينا الخبز، ها هو دا mini pizza. حنا هادو راهم قاعدين يتفرجوا، هاد المهابل قابلتهم راها تما. هيا دي راها تكب لنا سندس الحليب. هادو نشوفو لهم بلاصة هنا. ايوا هاد الشمعنا نردوهم نخليهم تا من بعد، حطوهم هنا. حريرة سندس تاع الطوماطيس راها جات، وبلا ما نقولكم موس عليها بالفرماج تجي هايلة هايلة هايلة. اليوم البنات درت لي mini pizza، بصح درت ال live كي كنت ندير mini pizza ما كانش عندي تليفون باش نصور، c'est pour ça ما صورت لكمش من الصباح حتى لدروك، ما صورت لكمش كاع الروتين. هذا فيه ريحه شابه اللي جبتي سريلانكا، ريحه شابه هادو. صاي دوك طير على الماكلة. Mayonez değil mi? Mayonez. Mayonez. اها. حنا اختارينا هاد الحريره تاع الطوماطيش اللي تجيب الفرماج، وهو عاود عنده حريرته بوحدها، ما يبغيش، يبغي واحد اخرى. عاود نمشيو نزيدو عاود نوري لكم الحال. Mes chéries، صحة فطوركم. وإليف راها فرحانة من الصباح، وهي قالت لي روح شوفوا، قالت لي نحلها وري لهم في الفيديو. هذه وحده من les fans تاوعي جابت لنا سميد الدق، جابت لنا الكاطو. هذه ماما خدماته، راها ما تكونش بعيدة عليا شباب، تخسروش هذا من بعد نتقهواو به. نقولها بارك الله فيك على كاع الصوالح اللي جبتي لي، وربي يكثر خيرك وبارك الله فيك. هاني شتي اليف، قولها merci beaucoup tata. لا tati merci beaucoup، يعطيك الصحة. بابا. هي تاني تحبك. انت نحبك رسم هذا. هذا كاطو. يعطيك الصحة وبارك الله فيك، وميرسي على كاع الصوالح اللي جبتيهم لي اليوم، حفظك. انا كول. البنات راه يأذن عنا. والله لا هذا وين سكت، نسنا أذن وكمل. كما العادة حريرتي تاع الطوماطيش نموت عليها بالفرماج. ها هما غزلان غادي توري لكم دروك واش وجدت واش ما وجدتش. هذا التمر محشو جابوها لينا من الجزائر، يهبل. شوفوا غير كيما هكا يحمق، بلا بارك الله فيه. عندنا الفلفل، الفلفل حار يشلفط، macédoine ولا salade. هذه la salade، عاود الفلفل. هذه درنا معقودة، ومازال المنيو تاعنا الزواج مازال ما جبناش، راه يسخن، نكملوا بعدا ومن بعد نجيبو. هذا هو اللي راه كاين. شهيتكم في الجنة البنات. المهم عجبتكم ال salade اللي درتها؟ هايا سندس المشعوذه، والله لا ريحته شابه. هذا اللي جبته من سريلانكا، انا نصورو شحال شباب، بصح تير كتبوجي بزاف دوختينا هكا هكا. وريحته شابه. الله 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 الله. هذا وين كملنا الفطور تاعنا وجات المشعوذه تبخر. عاود رفداتو مازال. البنات يطلعوا الغطا يعشيو، هذا لحم حامي. خاطر انا غلطت وفي الثاني نقول لك ترى كي صرا لي غزلان، راني عارفه. ريحه شابه فيه ولا لا، ريحته تغوي. هذه وين نديرها؟ خليه هنا في الطابله، حطيه في الطابله والصاله. هني جات لعندي malgré جات الفطور شوية retard. شوفي بداو يدفعوا، السهرة كملت. حنا درنا ال live في الفيسبوك، c'est pour ça ما درنا لكمش في اليوتيوب. هي ثاني ما صورت جات retard. نقول لك كارولين مرحبا بك، ربي يحفظك. شكرا، وما نسالكش خيرك. شكرا، بارك الله فيك. شكرا لك. هذه جاتني في ايام رمضان وسمحت في دارها وجات لعندي. ماما تاميني اتيجا ساندرا هي، ونهار اللي درت l'opération قلت لها وبغات تجيني في le même jour، قلت لها لا عندي اللي قابلني. بارك الله فيك، ربي يحفظك وربي يخليك، و merci beaucoup. ان شاء الله كل خطوة بحسنه ان شاء الله يا رب. قولي لي جيت à pied، جيت à pied، جيت في الطيارة كاع هكا وجات في رمضان. معليش انا كي خبرتني كنت حابة نجيها في نفس النهار اللي خبرتني، قالت لي لا لا عندي اللي قابلني، عندي هنايا غزلان، معليش. قلت لها OK ريحي يا مات كي تريحي نجي. ايا جا السفر تاعي مع رمضان، ما قدرتش نلقى حتى بعد العيد، يعني تكون كامل ريحت. صح الواحد يطلعوا عليه كي يكون شوية مازال يبرا مليح. راح نوريهم شكون ما لابسه. لبسنا اليوم اللباس التقليدي كسرنا في الفيسبوك، اجينا يهبل. جا معلم تاع خالي شبي واه جا assorti، وانا راني لابسه كيما هكا ثاني معكوفه بصح معليش. بصح نحات الحزامه ولا الحزام ما طاقتش شوية زيرت عليها في العملية راه منتفخه. لازم لك وقت باش تتفشي برك. انا قعدت شهر باش تفشي، ماشي بالساهل. واش داني علاش مشيت؟ بصح معليش غير يفوت الشهر صاي ترتاحي، ما تندميش على العملية والله. لا déjà كان يشوف ال résultat نفرح. شوفي يا بناتنا الجوانين ما يطبقوش عليك، طبقوش عليا. كرة قدامي ساكنة علامة كارولين، كي ساكنة قدامي علامة رحمه ربي. بصح ما على باليش. كراكي عالية. هذا وين راني نشوف برا. ما شاء الله وتشوفي كامل من تركيا مع الصباح. وكاع اسطنبول، كاع اسطنبول تشوفوها من هنا. نقول لكم احنا وصلنا لاخر الفيديو، تهلاو في روحكم. ما بغاتش تبات، قلت لها تبات ما بغاتش تبات. لا لازم نروح ندوش. لا خلي لي بنتك ما بغاتش تخليها. الصباح عندنا بزاف صوالح، ما عندنا صوالح ندير. عندي ماساج الهوتيل اللي راني قاعدة فيه، اخترت يكون فيه ماساج باش نبدا ندير الماساج شوية على كلشي وظهري. مانيش محتاجه بصح راني باغية شوية هكا باش يروح لي هذاك التعب. عندي ماساج 9 تاع الصباح، ندوش ندور هذيك هي، ونعاود ان شاء الله بربي نتلاقاو كاش محطة. نقول لكم صحة سحوركم، صحة نهاركم، صحة رمضانكم، وبغيوكم متعيش ان شاء الله. باي باي. ماشي هكذا يلا عمر. يا عمري الخرعة ترى تعنقها. الدم الدم. شوفي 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 يا عمري تتوحشيها تتوحشيها إليف. عمري يا باي باي. ارواحي خليهم يمشيو. ارواحي إليف صاي غدا ان شاء الله. باي باي. شوفي صاي ما بغاوش كيمشاو. صاي دوك تعاود تولي إليف إليف. صاي دوك تعاود تولي. يا ويلي. اي ارواحي ارواحي صاي يلا. صاي صاي يا جي نمشيو يا جي نمشيو يا جي يا جي يا جي نمشيو. شوفي شوفوا إليف راه تبكي بالدموع كي مشات عليها.